Hi guys، واهلا وسهلا فيكم بقناتي على اليوتيوب. انا JN Vlogs، وهيدي ستي تيتا جانات، اقوى تيتا بالعالم بالتصوير وبالفيديوهات وبالاكل وبكل شيء. اليوم حيكون في challenge كتير كتير قوي، هو challenge انه حغمض لها عيونها لتيتا جانات، بدي سمعها اصوات وهي لازم تحزر شو هيدا. نحن هلا حنشوف شو هن، ومن بعدها يعني هلا انا حدور اصوات، حشوف تيتا جانات اذا بتحزرن ومنشوف. مستعدة انت؟ مستعدة. Let's go. So انا تيتا هلا بدي غمض لك عيونك بهيدي كرمال ما تقشعي، لانه بدي دور فيديو ويكون في صوت. هلا هو صحيح ما خص الصوت بالصورة، بس انه على الحالتين. هو بقى كيف يلبسوه؟ هيك؟ Okay. يلا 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 يلا. رح نسمعك اول صوت. Okay؟ هذا اول صوت. شو هذا؟ خربر. شو خربر؟ شو هيك؟ علي صوت. ايه؟ بيقولوا خربر هنا هيك بيفحط. Guys، هذا نمر يا ستي، هذا صوت النمر. نمر. نمر نمر، شوفي نمر. إيه. Okay، هي اول بس، يلا غمضي ما حزرتي. يلا رح ارجع اسمعك شيء ثاني. شخير هدي. Okay يلا هلا الاسم هلا الثاني. حمار. برافو برافو تيتا جانيت، عرفتي؟ يلا هلا الثالث، هني خمسة. شو بدنا نسمعك؟ هلا بدي سمعك صوت. مشينا هين. كلب. كلب، برافو. ايه بس يا تيتا انه صوت الكلب كثير هين، منيح اللي حزرتيه يعني، منيح اللي حزرتي صوت الكلب. إيه. طيب مستعدة؟ يلا يا قلبي من هلا الطماشة. ايه. يلا. وعد يعني من برا القلب وهو. ايه ايش بك يعني زعجتك الطماشة؟ ايه لا كمان زعجتنا. كثير ولا شوي؟ شو كثير. انت هلا قلتي شوي. طيب هنا الصوت شو؟ شاي؟ ايش هو يا جلد بيعمل هيك صوت؟ ما حزرتي؟ هنا الفيل. الفيل ليكي. يلا هلا اخر صوت. هلا هسه حسمعك صوت وانت لازم تحزريه، عن جد هي لازم تحزريه. هلا هلا شو؟ هلا اخر واحد. عربية؟ برافو جانيت، بس ليش عم بتطولي فيهم كثير هينينو؟ انت شوف ايش تحت. فيك تشيلين عينيك. So تيتا جانيت طلع عن جد انه لسه سمعك منيح، طلع سمع للتيتا جانيت سوبر منيح هسه. كيف يا تيتا كيف جرى؟ ما بعرف. عن جد طلع السمع تبعك لسه منيح. انا توقعت انه ما تسمعي وما تعرفيهم هلا، لانه قريب لي كثير، يكونوا بعيد نتفي ما كنت سمعته. ايه بس انه عرفتي الاشياء، يعني مثلا النمر الهين ما عرفتيه، الكلب هين، الحمار هين، الفيل ما عرفتيه. يلا خلص ما هيك؟ ايه بس بدنا نودع العالم قبل. يلا بدي اقوم. يلا ودعيهم، قولي لهم ميرسي كثير عم تحضرونا. ميرسي كثير عم تحضرونا. Thank you guys so much لانكم عم تحضرونا انا وتيتا جانيت. بدنا نقول لكم انه كثير بنحبكم نحن، وميرسي كثير لانكم عم تتابعونا بكل فيديوهاتنا، عم تساعدونا، عم تكونوا ال support لنا. اذا عجبكم هالفيديو اعملوا subscribe. هذا الفيديو في جزئين، الجزء الاول منه هو ال invisible challenge، والجزء الثاني هو انه بغمض لها عيونها لتيتا جانيت لازم تحزر هو شو الصوت يعني. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، اذا عن جد عجبكم اعملوا subscribe و like this video، follow me on Instagram. كان معكم JN Vlogs. Let's go.